قصيدتي بعنوان عظمة فاطمة. تمهل إن كنت لا تعرف فاطم، فمقام الراضية أسمى من القيم. قمر وشمس وأفلاك تتبسم، فشمس الله لا تحجبها غمم. فإن كان للأفلاك قطب، فلأم أبيها الكون محتكم. آية التطهير تتلى كل حين، بحق خير خلق الله كلهم. أشهر يقرع الخاتم بابها، ويقرأها آية الطهر والعصم. مرضية بضعة النبي محمد، رضاها برضاه في الحكم. حجة الله على أهل بيتها، حجة الله على أهل بيتها، وهم حجج الله على الأمم. تلك الدسيسة الرحناء تبغي عودة شريعة الغاب والندم، وهاجمت المختار في عقره، وكأنها أمنت الوعيد والجذم. فالمجد أشرف من أن يدنسه أهل البغي بالتهم. وكم من الأصحاب خلعوا جلبابهم ولم يرعوا الذمم، فشيطان جهلهم يخفو مرة ويستيقظ أخرى كأسود الهوم. ومن يعثر بالدهر يخذله، ويقضي حياة ساخطة لم تدم. لو ذقتم النازل من الندى لما اقتفيتم أثر من هزموا. فلأبكينك عند كل شاهد، بعثر سنامه بين الركم. وأبكي مغيبكم في الثرى دون كومة حقاف مهشم. فربح الثرى لما ثويت به، وجدتك يا زهراء بالأحشاء متوسم. ما عسى الدنيا أن تكون أخيال وهم وأحلام نيم. لم يفر الكرى عن عيونهم، لا زالت أيديهم وألسنتهم تنتقم. فسماء الله فوقهم باصرة، ورواسي الأرض بارزة كالعلم. فورثت حبهم عن دراية